وفي يوم كنت راجع من الشغل واتصدمت لما شفت فادية بتفتش في أوضة دينا وهي مش موجودة. قلت لها انتي بتعملي ايه يا فادية؟ قالت انا مش مرتاحة للبنت اللي اسمها ايمي، ولا مرتاحة لقعدتهم في الأوضة وهم قافلين عليهم بالساعات، ولما خبط عليهم مش بيفتحوا بسرعة وبيبقوا شكلهم متوتر ومش عاجبني. وزي ما انت عارف أنا قلبي لما بيبقى مش مطمن لازم يحصل حاجة، وكل ما اتكلم مع بنتك في موضوع صاحبتها تقولي دي حرية شخصية، وأنا كبيرة كفاية إنك تفرضي عليا أصاحب مين وما صاحبش مين. ومن يوم ما عرفت البنت دي وهي مش مظبوطة واتمردت على عيشتنا، وعلى طول عايزة فلوس كتير ومش راضية بالقليل، وبتتهمنا إننا السبب إنها تعيش العيشة دي، وعلى طول عايزة تسافر لجدها وجدتها بره. ولما أرفض وأقول لها الموضوع ده مقفول نهائي ومفيش سفر تفضل تقولي ليه؟ هو أنت هتفضلي متحكمة في تصرفاتي كده كتير؟ أنا عايزة أشتغل عشان يبقى معايا فلوس كتير وما احتاجش لحد. كنت بستغرب من طريقة تفكيرها، وفلوس إيه اللي هي عايزاها وهتعمل بيها إيه وهي لسه في السن ده؟ غير إنها كانت بتسأل أسئلة غريبة. ردت وقلت لها إيه هي طبيعة الأسئلة اللي كانت بتسألها يا فادية؟ ردت وقالت بتسأل ليه ربنا خلق ناس معاها فلوس وناس تانية لأ، وليه في حلال وحرام هو جنة ونار. أرد أقول لها ربنا خلق الناس طبقات، بس الحاجة الوحيدة اللي بتميز الإنسان عن غيره عند ربنا هي التقوى والعمل الصالح، وربنا خلق الحلال والحرام عشان يحد من شهوات الإنسان، وإنه يتعب ويصبر ويجتهد ويحارب شهواته ويغلب شيطانه ويفوز بالجنة. واللي يضعف ويختار السهل ويسمع لشيطانه ويعصي ربنا هيكون جزاؤه النار. هو مع ذلك ما كانش بيعجبها الكلام ده، وتقول لي شوفي إيمي أهلها موفرين لها كل حاجة، إزاي تلبس اللي نفسها فيه وبتاكل اللي هي عايزاه وبتسافر في كل مكان، إشمعنى أنا؟ ده غير إن أهملت في الصلاة وبقت تسمع أغاني ليل مع نهار، وأهملت حفظ القرآن. ومن ساعة ما بقيت أمنعها من الخروج مع إيمي عشان تبعد عنها بقت تثور عليا وبتتحداني وتجيبها لي تقعد معاها هنا. قلت أهو أحسن، أهو يبقوا قدام عيني، بس برضه ما كنتش بعرف عنها حاجة، فقلت لازم أعرف هما بيعملوا إيه. رديت عليها وقلت لها لأ، أنت غلطانة يا فادية، وما يصحش تعملي كده، أنت كده بتدمري العلاقة بينك وبين بنتك، والأفضل من كل ده إنك تبني بينك وبينها الثقة وتخليها تيجي بنفسها وهي اللي تقولك على كل اللي جواها من غير ما تتجسسي عليها. الرقابة تكون مش بالطريقة دي، انتي مهما تراقبي مش هتعرفي اللي جواها ايه ولا بتفكر في ايه. السن ده محتاج معاملة خاصة، وأول حاجة لازم يكون في بينكم الثقة الكافية. صدقيني هي الأمان لمخاوفك يا فادية. اتفضلي رجعي كل حاجة قبل ما البنت ترجع وتعرف اللي انتي عملتيه، وقتها تخسري بنتك للأبد. فادية سمعت كلامي بس ما كانتش مطمنة برضو، كانت تروح تسأل عليها في المدرسة وتتصل بالمدرسين وقت دخول الدرس ووقت الخروج منه. كانت محصرها بطريقة زيادة شوية، وده كان بيسبب إحراج لدينا. ولما ترجع كانت بتزعق مع مامتها. كنت أدخل لدينا وأقول لها ماما خايفة عليكي، هو ده عشان بتحبك وعايزاكي دايما تكوني أحسن. كانت تعيط وتقولي كل أصحابي بيتريقوا عليا وبيقولوا أصلك لسه نغة وماما خايفة عليكي من الطريق وخايفة عليكي من البعبع وأبو رجل مسلوخة اللي بياكل العيال. كنت أرد وأقول لها ما تسمعيش منهم، المفروض تردي عليهم وتقولي لهم بكل فخر أنا عندي أم بتخاف عليا من الهوا الطاير، عندي أم بتحبني قد الدنيا دي كلها. صدقيني يا دينا مش هتلاقي حد يحبك قد أمك وأبوكي، ده احنا ما عندناش غيرك عشان نخاف ونقلق عليه. ردت وقالت في فرق بين الحب والخوف وعدم الثقة يا بابا. أنا عارفة إن ماما بتحبني وبتخاف عليا، بس ما عندهاش ثقة فيا ولا في تصرفاتي ولا في اختياري لأصحابي. تصور إنها بتقصد إنها تكون قريبة من باب أوضتي عشان تسمع أنا بقول إيه مع صاحبتي. تخيل يا بابا. كدبت عليها وقلت لها لا طبعا أنا ما صدقش موضوع زي ده، ماما عمرها ما تعمل كده، ده أكيد بيكون صدفة. وبعدين ما يصحش إن بنت جميلة زيك تقول إن مامتها بتتجسس عليها. وبعدين يا دينا ماما زعلانة عشان أهملتي صلاتك وحفظ القرآن، وكده مش ماما بس هي اللي هتزعل، ده ماما وبابا وربنا قبل أي حد. هزت راسها وقالت بحاول أرجع وهنتظم تاني يا بابا،
وده وعد مني. وتلف الأيام وتدور، ودينا تخلص الثانوية وتجيب مجموع مش قد كده، وفادية تزعل وتتخانق معاها. ودينا ما كانتش متضايقة من المجموع مع إن مستواها في الدراسة كويس، وأنا عارف إنها تقدر تجيب مجموع أفضل من اللي جابته، بس كنت حاسس إنها مشغولة بحاجة وعقلها مشتت. دخلت عشان أهدي الدنيا بينها وبين أمها، وقلت لها خلاص يا فادية، ممكن تعيد السنة وتتعب شوية وتجيب مجموع أفضل من ده. لقيت دينا ردت وقالت لا يا بابا، أنا من حقي أدرس الحاجة اللي نفسي فيها. قلت لها وماله، ما حدش فرض عليكي حاجة. قالت أمال عايزني أعيد السنة ليه؟ المجال اللي أنا عايزة أدرسه بيقبل من المجموع بتاعي عادي. قلت لها وانت عايزة تدرسي إيه؟ قالت عايزة أدخل معهد تمثيل. فادية سمعت الكلام وما عجبهاش ولسه هتعترض، سكتها وقلت لدينا خلاص، شوفي اللي انت عايزاه، بس خدي وقتك وفكري كويس وما تتسرعيش في اتخاذ القرار. ودخلت مع فادية الأوضة واتكلمت معاها وقلت لها إن احنا لازم نشوف حد يفهمنا ازاي نتعامل مع البنت، لأنها بالشكل ده ممكن تضيع مننا. فادية قالت إنها تروح لدكتور تأهيل وتدريب نفسي وتقول له على مشكلتها، وأكيد عندها حل. وفعلا رحنا للدكتورة، والدكتورة قالت لفادية إن طريقة المراقبة والحصار دي طريقة بتستفز الأولاد خاصة في السن ده، وبتخليهم يتجهوا للعناد لمجرد المعارضة واستفزاز الأهل، وبكده بيلجأوا لأي حد من الخارج وياخدوا منه المعلومة أو الإرشاد. المهم إنها تبعد عنك وعن البيت بأي شكل من الأشكال. لازم تخف شوية عليها المراقبة وتتبع أسلوب جديد زي التوجيه بشكل أفضل، ونحاول نزرع الثقة بيننا وبينها من جديد ونديها الحرية الكافية ونشوف وقتها إيه اللي هيحصل. فادية سمعت كلام الدكتورة وبدأت في التنفيذ، وفعلا بقت تكلم دينا بالراحة وتقول لها أنا خايفة عليكي مش أكتر، ولو انت شايفة إنك كبرتي ومش محتاجاني جنبك خلاص انت حرة، بس إيه رأيك يكون في بينا علاقة تانية غير علاقة الأم وبنتها؟ إيه رأيك لما يكون في بينا صداقة وتعامليني زي ما بتعاملي إيمي صاحبتك؟ ردت عليها دينا وقالت لها صداقة؟ مش شايفة ده صعب شوية يا ماما؟ اللي بعمله مع إيمي ما ينفعش خالص أعمله معاكي. إيمي سنها من سني وتفكيرها زي تفكيري، يعني لو بفكر في فكرة مجنونة ومطرقعة هي بتساعدني على تنفيذها. فادية ضحكت وقالت لها هو ماله يا ستي، تعالي نتجنن ونطرقع سوا مادام ده اللي بيعجبك في أصحابك. ومع مرور الوقت فعلا دينا وفادية بدأوا يندمجوا الاتنين مع بعض، ودينا بدأت تقلل تدريجيا من خروجاتها مع إيمي ومع أصحابها، ولقت في فادية اللي كانت محتاجاه. وطبعا كل ده كان تحت رعاية الدكتورة النفسية اللي كانت بتدرب فادية على الطريقة الصحيحة اللي ترجع بيها دينا لحضنها. واستمرت علاقة دينا بفادية في تقدم لحد ما في يوم جالها اتصال من واحدة صاحبتها ووشها اتاخد وبان عليها القلق ورفضت ترد، وبعدها استأذنت إنها تخرج شوية تشم هوا عشان تقابل مجموعة من أصحابها ومش هتتأخر. فادية سمحت لها بالخروج، مع إن فادية قالت لي إن قلبها مقبوض وبلاش تخرج. رديت وقلت لها يا فادية هنعيده تاني. قالت لي طب نروح معاها، وكانت هتقوم وراها بس أنا منعتها، ويا ريتني ما منعتها، لأن بعد ساعة واحدة من خروج دينا حصلت المصيبة اللي قلبت حياتنا كلها. جالنا اتصال من المستشفى إن دينا خبطتها عربية وهي في المستشفى دلوقتي. جرينا على المستشفى وشفنا دينا كانت مش باين منها غير عينيها، وقفنا قدامها في حالة من العجز واحنا شايفين بنتنا الوحيدة بتروح من بين ايدينا. فادية كانت في حالة انهيار، كانت ماسكة ايديها وهي بتقول لها اوعي تسيبيني يا دينا، انا ماليش غيرك. دينا ما كانتش بتقول غير كلمة واحدة، سامحوني، اوعوا تزعلوا مني مهما حصل، انا اخدت جزائي واللي استحقه. سامحني يا بابا، ما قدرتش انفذ وعدي ليك. ودي كانت اخر كلمات قالتها، وبعد ما خلصت كل حاجة راحت، وراحت دينا وراحت الفرحة اللي كانت مالية البيت علينا. كتير كنت بلوم نفسي وأقول إن الحرام قاعد لبنتي، بس أنا تبت ورجعت لربنا، وربنا قال في كتابه العزيز ولا تزر وازرة وزر أخرى. وفضلنا كتير حاسين بالذنب وكل واحد فينا يقول يا ريت، لكن عشان إيماننا بربنا كبير ربنا بيهون علينا فراقها. ومن يومها وهي كل يوم تيجي تعيط وتقول لي انقذني يا بابا،
ورجعت من ذكرياتي، وقررنا نروح للشيخ عشان نعرف إيه هو سبب الكابوس ده. والشيخ لما سمع حكايتي قال لي دور ورا بنتك، شوفها كانت بتعمل إيه، لأن في أثر سيء من أعمالها، كل يوم بيجيب لها سيئات وهي مش قادرة عليها. ومن رحمة ربنا علينا إن الميت بيحس بينا، والرؤية دي رسالة من بنتك بتقولك إنك تحاول توقف الأثر ده بأي شكل من الأشكال. رجعنا البيت أنا وفادية ودخلنا أوضتها، وكنا بندور في كل حاجتها بإصرار. كنت عايزة أنقذها من اللي هي فيه. ما كانش في حاجة ملفتة غير اللابتوب بتاعها، وكان معمول له باسورد ومحدش يعرف يفتحه. أنا دورت على حد يفتحه، والكارثة الكبيرة لما اتفتح شفت المصيبة اللي بنتي كانت واقعة فيها. بنتي كانت متورطة في شبكة مخلة بالشرف، شبكة إلكترونية عبارة عن أبليكيشن بنات وشباب، بيبدأ الأول بتعارف وبعدها يكشف عن أغراضه السيئة. واللي كان مورطها صاحبتها، وبيستهدف الأبليكيشن البنات الصغيرة، وبيضحكوا عليهم بالفلوس اللي بياخدوها في الأول لمجرد إنك تضيف أصدقائك. سلوكيات دخيلة على مجتمعنا وعلى ولادنا. انحلال من نوع جديد بيدخل بيتك ويقتحم أذهان ولادك ويشكلها زي ما هو عايز. انحلال الفكر والتشكيك في العقيدة، وهدم المبادئ والتمرد على العادات والتقاليد. كل ده سوس بينخور في جذور ديننا وأخلاقنا. أنا أخدت اللابتوب وسلمته للشرطة، واللي جابت كل أسماء المتورطين في الشبكة وحذفوا كل الفيديوهات الموجودة. واللي عرفته إن بنتي اتقتلت عشان قررت تفهم البنات حقيقة اللي بيحصل. قتلوها المجرمين عشان يسكتوها، والحمد لله قدرت أنقذ مجموعة من البنات اللي كانت ممكن تنجرف في الطيار. وأول ليلة أنام وأنا مرتاحة الضمير بعد الكوارث اللي عرفتها، وشفت بنتي وهي مبتسمة وبتشكرني إني قدرت أوقف غلط كان كل دقيقة بيزيد من سيئاتها. وجيت عشان أحذركم، جيت عشان أقول لكم قصتي. خافوا على ولادكم بس خافوا عليهم صح. ادي لأولادك المساحة الخاصة بيهم، بس خلي بينكم ثقة، واوعوا تأمنوا لأي حد يصاحبوهم وتابعوهم من بعيد، وخاصة بعد وجود الكارثة اللي اسمها السوشيال ميديا والإنترنت. بقينا نسمع بلاوي ممكن يكون ابنك أو بنتك قدام عينك وانت ما تعرفش هو بيعمل ايه، وحجم الكارثة اللي ممكن يكون فيها. عشان كده خلي دايما حضنك يكون دافي، واستوعبوا رغي أولادكم عشان تفهموا ميولهم. خليهم يحبوا دينهم وما يحسوش إنه مكروه عليهم، ويقربوا دايما من ربنا. وزي ما في صدقة جارية بتجلب للميت حسنات، في سيئة جارية بتجلب عليه سيئات وذنوب.